السلام عليكم ورحمة الله. طول القماش 2 متر و50 سنتيم، كانت فيه 2 متر و60 سنتيم، وبلي درناه في الماء بقات فيه 2 متر و50 سنتيم، يعني نقصت منه 10 سنتيم. العرض ديال القماش مترو و46 سنتيم. كنشدو القماش، كنطويوه على جوج وكنسرحوه بحال هكذا. هنا دابا غادي نقيسو هنا واحد 45 سنتيم. هاد 45 سنتيم غادي نديرو بها الكمايم. هاد 45 سنتيم غادي نديرو بها الكم. هيا نقيسو من هاد الاتجاه هذا ونرسمو من هنايا، نمشيو معاه نيشان مع المسطرة هكا وكنقطعو. نقطعو هاد 45 سنتيم، هذه هي اللي غنديرو منها الكمام، هي هادي. هنا كنشدو القماش وكنطويوه على العرض ديالو. كنشدو القماش، كنطويوه على العرض ديالو، كنطويوه على جوج وكنسرحوه بحال هكذا. يعني من بعد ما سرحناه كنعاودو نطويو عاوتاني على جوج، يعني كيولي القماش كيولي مطوي على 4، وكنقادوه من هاد الاتجاه هذا. كنمشيو معاه هكذا وكنقادوه من هاد الجهة من هنا وكنفتحوه من هنا. كان من بعد ما فتحنا القماش كنقيسوه، هو دابا مطوي على 4، عندنا 51 سنتيم مطوي على 4، وهنا عندنا متر و46 سنتيم. 1، 2، 3، 4. يعني كيف ما شفتو، يعني القماش شديناه وطويناه على 4. يعني من بعد ما من هاد الاتجاه هذا هو مسدود من هنايا. هنا كنقيسو هنايا 40 سنتيم، وكنجيو نزيدو هنا لهاد الاتجاه هنا وكنقيسو عاوتاني 40 سنتيم. كنطراسيو هنايا، كنطراسيو هاد 40 سنتيم. هنا دابا كنقيسو حردة الرقبة 8 سنتيم وكندخلو فيها ب 12 سنتيم. كنزيدو لهاد الاتجاه هنايا باش نرسموها من هنا. هنا دابا غادي نرسمو هنايا حردة الرقبة الأمامية، هي هادي كنرسمو. هنا حردة الرقبة الخلفية كندخلو فيها ب4 سنتيم وكنرسموها حتى هي هكذا. هنا حردة الرقبة الأمامية فيها 18 سنتيم دائرة. هنا كنقيسو الكتاف، عندنا 21، وهنا كنزيدو نهبطو وكنقيسو 21. هنا دابا غادي نرسمو واحد الخط باش غادي نرسمو عليه حردة الإبط هنايا. هنا كنقيسو واحد 5 سنتيم ديال التطيحة ديال الكتاف، وكان كنخليو هذيك 5 سنتيم وكنقيسو هنا 21، كنقيسو هنا 21. يعني من بعد ما كنقيسو 21 كنقيسو هنايا الصدر. الصدر عندنا هنايا 27 سنتيم، 27 سنتيم، وكنزيدو نهبطو هنايا. هنا الخصر كنديرو فيه 25 سنتيم، يعني دخلنا ب2 سنتيم باش دخلنا. دائما دابا الخصر كندخلو على الصدر ب2 سنتيم. هنا دابا غنديرو واحد الدخلة ديال حردة الإبط، كندخلو بواحد 3 سنتيم هنايا. ها هي رسمنا عليها. دابا دخلنا بديك 3 سنتيم ورسمنا عليها. هنا كنرسمو هنا التطيحة ديال الكتاف، وهنايا كنفصلو حردة الرقبة الخلفية، وهنا كنفصلو حردة الإبط هنايا، وكنجيو هنايا وكندورو مع الخصر. هنا غادي نفصلو هنايا، غنفصلو هنايا الصدر مع هاد الجهة التحتانية. هنا غادي نقصوا واحد 8 سنتيم من الجناب باش الجناب ما يجيوناش الجناب طايحين، ونتمو غاديين ونخرجوا، فهمتي؟ يعني ها هي نتمو غاديين هكا. هنا دابا غادي نحيدو الجهة الخلفية وغادي نخليو الجهة الأمامية. دابا هاد الجهة الأمامية غادي نفصلو ليها حردة الرقبة. هي هذه الجهة الخلفية، هي هذه، وهذه الجهة الأمامية هي اللي غنفصلو ليها دابا حردة الرقبة، هي هذه. ندورو معاها هكذا. إلى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. الا كان شي سؤال في الصالة كتبوا لي في التعليق وانا غادي نجاوبكم ان شاء الله. بالنسبة للمقاس دابا هاد 27 سنتيم هي الايم، و29 سنتيم هي ال L، 32 سنتيم هي XL، وبالنسبة ل 35 سنتيم هي 2 XL. يعني دابا هاد القياس هذا اللي قلنا دابا يعني راه داخل فيه واحد السنتيم ديال الخياطة. هنا كنقيسو 20 سنتيم وهنايا 34 سنتيم. هذا هو القماش اللي غادي نديرو به التبطين. هو نشدوه نطويو على 4 هكذا، نشدوه نطويو على 4 هكذا، وكنديرو فوق منه حردة الرقبة، حردة الرقبة الأمامية، وكنرسمو عليها هكا، كنمشيو نرسمو عليها. هنا دابا غادي نرسمو حردة الرقبة الخلفية، هاهي تاهي رسمناها. كنحيدو الصدر وندورو هكا، نمشيو نطراسيو التبطين. كنفصلو هنايا حردة الرقبة الخلفية هي الأولى، وكنحيدو التبطين ديال حردة الرقبة الخلفية. كيبقى لنا هنايا التبطين ديال حردة الرقبة الأمامية، كنفصلوه تا هو هكا، نطيحوه من الكتاف ونقص منه سنتيم وندورو معاه هكذا. وهذا التبطين ديال حردة الرقبة الخلفية نقصو منه شوية تا هو هذا، ها هو هذا حردة الرقبة الأمامية وهذه الخلفية. كنشدوه هكذا، هذه هي الجهة الأمامية هي هذه، وهذه الجهة الخلفية، هذه هي الجهة الخلفية. كنشدوهم هكذا، كنقادوهم هكذا، كنشدو التبطين ديال الجهة الأمامية هو هذا، كنحطوه فوق منها، وهذا التبطين ديال الجهة الخلفية ها هو هذا. يعني جا داكشي قد قد، ندورو عليه بالخياطة من هنا ومن الجهة الأخرى ونحيدوه. هذا القماش ديال الكمام هو هذا، كنشدوه تنطويو على 4 تا هو على العرض ديالو، كنقيسوه. دابا عندنا هنا الطول ديال الكم عندنا 62 سنتيم، وعندنا هنايا راس الكم عندنا 17 سنتيم في راس الكم. هنايا عندنا 22 سنتيم هنا، وهنا دابا كندخلو ب 13 سنتيم، 13 سنتيم تندخلو بها هنايا. هنا كنشدو كنقيسو هنا 28 سنتيم، كنقسموها على 4، هذيك 28 سنتيم تتقسم على 4، كنشدوها كنقسموها على 4. وهنايا كنرسمو لكم من هاد الجهة اللي لتحت هنا، كنرسمو لكم من هنايا، كنشدو هاد الجهة هادي وكنطراسيوها هكا، كنفصلو لكم، كنمشيو معاها من هاد الجهة من هنا، وكنهبطو معاها هكذا، وكنجيو من هنا من جهة راس الكم، وكنفصلو من هنا، وكنجيو من التحت من هنا، وكنمشيو معاه نيشان هكذا. يعني هذا هو الكم، هو هذا. نحيدو هاد القماش هذا. ونجمعو لكم هكذا، نجمعو لكم. هذا هو القماش اللي غنديرو منه الحزام، هو هذا. يعني العرض ديالو 8 سنتيم والطول 70 سنتيم، 70 سنتيم. غنشدوه هكذا، غنطويو على جوج، وغادي نرسمو هذيك البلاصة اللي غيدوز منها الخياطة. يعني بحال الا غادي ندخلو فيه واحد 2 سنتيم اللي غادي ناكلو في الخياطة، 2 سنتيم. دابا كتنقص منها، ومن كندورو معاه من هنايا وكنمشيو معاه هكذا، كنجيو من هاد الجهة عاوتاني من هنا وكنرسموه من هنايا، كنرسموه وكنمشيو معاه نيشان هكذا، تما غادي ونرسموه هكا، وكندورو معاه من هاد الاتجاه من هنا. هذا هو الشكل النهائي ديال القندوره، هو هذا. عطيونا الرأي ديالكم كي جات. بالنسبة للقياس راه دابا الإيم، هذا القياس هذا الإيم. الا كان شي سؤال كتبوه لي في التعليق وانا غادي نجاوبكم ان شاء الله.